شيء طبيعي جدا أن الإنسان يحس بخوف هذه الأيام. لا شك أن تفشي فيروس الكورونا المستجد عالميا شيء يخوف، لكن من المهم أن احنا ما ندخل بالقلق والهلع. شنو الفرق؟ الخوف شعور إنساني طبيعي. الخوف مرات يخلينا نتصرف بالطريقة السليمة. الطالب لما يخاف قبل الامتحان يدرس، الشخص لما يخاف يتبع التعليمات بالطريقة السليمة. القلق والهلع هو الخوف الزائد المبالغ فيه اللي يبدي يسيطر على الإنسان. لما يوصل إلى مرحلة الهلع، الواحد ممكن يصير عنده أعراض جسمانية، دقات قلب سريعة، صعوبة بالنفس، ضيقة، رجفة، صعوبات بالنوم والتواصل مع الآخرين. هذه المرحلة اللي ما نبي نوصل لها. شلون نحاول نتفادى مرحلة القلق والهلع؟ أول شيء إن الإنسان يكون عنده معلومات صحيحة من مصادر صحيحة. من أكثر الأشياء بجميع الأزمات وبالذات بهذه الأزمة اللي تزيد من القلق هو أنه يكون في معلومات مغلوطة، إشاعات، معلومات مبالغ فيها، ومن مصادر غير صحيحة. فناخذ المعلومات من المؤتمرات الصحفية الرسمية للدولة ومن منظمة الصحة العالمية، وناخذ المعلومات والتوجيهات السليمة. هذا يخفف من القلق ويخلينا بمرحلة الخوف الطبيعي اللي يخلينا نتصرف بطريقة صحيحة. ثاني شيء ممكن يساعدنا بالقلق والهلع إن احنا نحاول ما نقلب حياتنا فوق تحت. المقصود إن صح احنا قاعدين بالبيت، بس لازم حياتنا يكون لها روتين. وفي مرات نقول إنه لازم يكون عندك روتين جديد. أنا ما أحب هذه الكلمة لأنه يعطيك إحساس إن الأزمة هذه راح تكون للأبد، وإحنا عارفين إن شاء الله ما راح تكون للأبد. أكو كلمة نقول new normal، الواقع الجديد، وأكو كلمة نقول the for now normal، الواقع للآن. فلازم يكون عندك روتين جديد حق الأوضاع الحالية. نيقن ونتأمل إن روتيننا القديم من عمل، من دراسة، من تواصل مع الآخرين بشكل قريب ممكن يرجع وراح يرجع، لكن الآن لازم يكون عندنا روتين جديد، والروتين الجديد هذا يساعدنا على إن ما يكون عندنا قلق وهلع. وايد أنصح إن الواحد يكتب روتينه. الإنسان لما يكتب يلتزم، الطالب لما ياخذ نوت يفهم ويتذكر. فالإنسان لما يكتب روتينه الجديد ممكن يساعد. مو شرط تكتبه على ورقة وقلم، ممكن تكتبه بالكالندر مالك، ممكن تكتبه بالفون أو نوت، بس لازم يكون عندك روتين. الروتين هذا لازم يكون في وقت نوم صحيح ووقت صحيان صحيح، لازم يكون في وجبات منتظمة، لازم يكون في وقت لك ولأسرتك. لا يكون روتينك هو إن أنت تقعد تجاب الأخبار طول الوقت على الكورونا المستجد وما عندك أي شغلة ثانية بالحياة. الحياة مو كلها كورونا مستجد. الكورونا المستجد أزمة قاعد تمر على البشرية وقاعد تمر علينا وراح تعدي. ولما تحدث نفسك بهذه الطريقة القلق والهلع عندك راح يخف. اعرف أن حياتك فيها جزء منها تنمية ذاتك، التعلم، التواصل مع عيالك وأهلك، التواصل مع الأصدقاء. صح احنا ما نقدر نقعد بالديوانية أو بالزوارة، بس ممكن نستعمل الابليكيشنز ان احنا نتواصل. قسم جدولك باليوم وبالأسبوع إنه تسوي الأشياء هذه المهمة بالنسبة لك. هني أنت ما راح تدخل بقلق وهلع. جمعية الطب النفسي الأمريكية توصي أن الواحد ما يطالع الأخبار على الأوضاع الحالية إلا ساعة إلى ساعتين باليوم فقط. مو مثلنا قاعدين على طول بالإنستغرام، بالواتساب وبالتلفزيون العادي قاعد نتابع أخبار كورونا المستجد على طول. حاول يكون عندك هوايات، ممكن تنمي هواية كانت عندك قديمة، أو ممكن تمارس هواية جديدة. ممكن الواحد يحاول يتعلم عن بعد، ممكن الواحد يحاول يتواصل مع الناس اللي معاه بالبيت اللي ممكن بسبب انشغالاته ما كان متواصل معاهم. العيال الصغار ممكن نسولف معاهم شنو اهتماماتكم، شنو تبون نسوي مع بعض. ممكن احنا كأسرة نمارس أنشطة مع بعض وهذا يخفف من القلق. ترى حتى ممارسة بعض الأنشطة البسيطة ممكن تعطينا شعور بالترابط مع الآخرين وتخفف من القلق. تلعب ألعاب تركيب أو ليجو، ممكن حتى مع أن أنا ما أوصي بالأيام العادية لعب الفيديو جيمز وايد، لا مانع أن الواحد كأسرة يلعب فيديو جيمز مع بعض في هذا الأوقات مدام هو جزء من الروتين ولا يطغى. اللي نبي نوصله أن لا تخلي أي شيء يطغى، لا الترفيه ولا التعليم ولا التواصل مع الآخرين ولا الأخبار. خلي يكون حياتك فيها اتزان، والاتزان عند الإنسان يعطيه راحة، والراحة عدو القلق. من الأشياء المثبتة بوضوح أنها هي تخفف من القلق الرياضة البدنية. طيب ممكن واحد يسألني زين شلون رياضة بدنية تخفف من شعور عاطفي اللي اسمه القلق؟ الرياضة البدنية تزيد من إفراز مواد كيميائية اسمها موصلات إشارة عصبية
بالمخ مثبتة أن هي تعطي الإنسان إحساس بالطمأنينة والسعادة وتوخر مشاعر القلق والاكتئاب. كذلك الرياضة البدنية تساعدنا على أن احنا يكون عندنا روتين ليومنا، ومثل ما دائما نقول العقل السليم بالجسم السليم. مرتبطة بهذه النقطة هي التغذية. ممكن كذلك واحد يقول شلون التغذية مرتبطة بالقلق؟ نظام التغذية السليم الصحيح ب3 وجبات باليوم بأكل بشكل عام صحي، لا مانع أن ناكل بعض السكريات أحيانا أو بعض الأشياء المشتهية أحيانا، بس بشكل عام صحي. النظام اللي نسميه حمية البحر الأبيض المتوسط أو الميديترينيان دايت، اللي غني بالفواكه والخضار وزيت الزيتون والسمك والمكسرات، مثبت علميا كذلك أنه يساعدنا أن نوخر مشاعر القلق والاكتئاب. إذا الواحد طبق كل هذه المهارات والنصائح وللحين قاعد يحس بقلق وهلع مبالغ فيه، مو غلط أنك تراجع مختص. وايد ناس بالمجتمع يفكرون أن أنا راجع مختص معناته اللي فيني شيء كبير، أو أنه راح يكون عيب أو عار علي أن أنا راجعت مختص بالصحة النفسية. لكن اللي حب أقول لكم إياه أن هذه فكرة قديمة جدا. المختص بالصحة النفسية سواء الأخصائي بعلم النفس الإرشادي أو السريري أو الطبيب النفسي مدرب أنه يساعدك بهذه المشاكل، مثل ما طبيب القلب مدرب أنه يساعدك بمشكلة القلب أو غيره. فلا تتردد أبدا ولا لحظة أنك تذهب إلى شخص سخر كل حياته أنه يساعدك بهذه النقطة، وما في شيء عيب وما في شيء غلط أن احنا نطلب المساعدة إذا احتجناها. الغلط أن احنا ما نطلب المساعدة ونعيش وإحنا مو مرتاحين. تابعوا coronacarekw.com.